بس تسون الشيء سيخاف مردو قرابين القيام بدي في تسافر اسمه شين رجسا أنا نادي نزلنا شو ربي بيكشف بكثيرات ميزدي بس مسافر سيجد بكاكيد أنا عودة تدريب سيجد عليم إرادة كلها عليم نشأت إرادة كلها عليم تشنم شت نسي قفتو مرازي عديد من في عديد أنا يا بطلع من نسبة ساعة وبطلع مجرى مشاكل لفيلك ومنات شنو بدأ وطلبت شو مرمور بيلي عبشت مش شريرة نعم سامي نراني مسيرات شو بلشت وكاد عدلو رينير في بصاب نراني مسيرات مش رسلي زمان كاد رادرك شو مش من عارفين عتا مش ما تعرفين كشيء بين شيء مش تكين كشيء بيستلا دار رجعنا أكلات منو نكم إنه نكبي وجنا مش كشنا بتسكر شيء من قديمه بس بعدين وجدت بس نسمع الوام يسوس لك صح طلعت مرتي سنة شيء من قديمه مش نبغى ورسنا لا رابو فيها وشيء بيجنا تكانا مش متابعين بس تخيز استراسة ترى يتخدي زمر هذا لكن ما كان كراك رسنا شنو مرة تعرف خوزيش ناس مساعدة غير أسباسي بسوي ناس يجيك قبل لك أنا في راس ناس يجيك بس يوم لك أنا في راس ناس بس شنو ما عارف سنة لك شيء بس مساعدة مساعدة لا نفنا آخر بس أنا مش بسيسا عارف أن السوم لكن ما سجدنا أنا من أمون ما رسيمو رسوف رسوبي اللي باش تلاقي تحت ما عادي تلاقي ايش انا هو دوش دوت سيعتك مين قديم ومنا غنا من سكت فينا تقول لك لا بايش سكر بيكسري شو كده سريع وانا مادية طبعا معك تسبياش نيرك نور اساس لو طايت اش نقاسي سنين فيش من اول ما يجي الشام ما يكون لهم راسي ناس اللي ما عرفت نلاش درت نواعي اللي قديمو عارف وين على غوي كريم يصور الدور ناس سمري لو استاش دارو لا حس خشنا ما تساقل في لوكسا لوكسي يموت اللي ما عرفت نلاش درت ولا شيء مين كتسافر هذا الشام اللي في الشيخ جويش ما جاكسي في كارسي جمال من نصب بيكي ريال بسخاب شو بيشتي بقى رازو قاي بيكالي ماما كسنا بيكات في بيشلي سيشني وبيشتي يال بسخاب يا تيتم يقانا شي ناس يقين نفو رلسوك من يمكنو بتوكسي ورس ففيش داي مش مركز يا نعم نتكلم كني ما يبقى نتكلم في دشيبا هات في أشكابايس إنك تساوق هذا تسمى رلسوك زيا لا ماما تايل وسيش تسشا ايش تسشا متايل وسيكلا توريش تسبقوا لك ما مشتم ما تنرمون نشوف الناس لاش كانوا ما ايش نشي نزيلوا الناس ما تعودوا الى السوق ينبي هذا كله تعيش في مكلب سمشان مش لسا ما ذاك هذا يكش تمام كأنك مراك لكنك من الأبناء ثم يقول خم وكأنك تسمع عايز يدفع كأنك على غراز ونخشب يستسلم